دلقا سدي رب سبحانه وتعالى من دان إسي أنما دو غلطة غلطاجي وان تغلطة غلطوف ربي ندبني قدنا قرتي دلقا سنرا واسدان كان دوبا بريتي فيديو تنا خيستي وبليان كيتي شرغو تمالي برم كوتين خيري تنا دوبا واسدي دلقا ربي سبحانه وتعالى صلاة خين يلي زكاة تباف النوس وهنده خيري نتدلين رب من دا إسي دبتي جرى دوبا وياك ياما من دان إسي هندن رب أجرين تكا كودانتين إسيني با إسي خطبانو جي واسدي غرو ربين أفرت فودي أنما تغلط إسي غلچا واسدن كنغرتي كيوم أنما بيكجا رب نوفين إبسين دوبا خدرا حديث القدس خيستي حديث أبا هريرة قباس إرقما ربي عليه الصلاة والسلام قال الله عز وجل ربي كيسن قدتي فولته أكن جي إجا أدوبا كل عمل ابن آدم له دلقان قبرتي دلوغتو كابن آدم تي دلقان نمهن داتو له إساف براوادا من دانساتس بيكمتو دا إلا الصوم صومنا ملي فإنه لي صومنكم كي يجي ربي سبحانه وتعالى ربي صومنا كي يجتشون قدنا صومنا غنا إبسدوا فإنه لي وأنا أجزئ بأنات إتنقلت قلتشاج ربي سبحانه وتعالى وأن إتن صومنا كان قلت قلت ربي نوفين إبسن دبا أنو ما تقلت إسابيخا أنو ما قلت إسني قلتشوتا أجي تنافي قياك إياما ولان قرتي باب الريان ورسو من ياما مدبا خلما فادا نما قرتي إرنا ما خطي إفما نما قولي ربي سبحانه وتعالى قرآن ساخي ستي فمن عفا وأصلح نمني إرنا ما خطي قرتي واللبي سنتنما إسافي نما جدو جرتو نمني تولشي قرتي إرنا ما دبري فأجره على الله أجري من دان إسا رب الرتتاتي جرتي رب ماتو إسا قلت قلتشو دان دهاجا دبا خسد فادا إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب إسانوبون ورّو أبسي الدنيا قبتي يرو بلوتيس يرو غمجوتيس يرو ريبوتيس يرو قداتيس شوف خيستو ورّو أبسي سنقرتي ورّو أبسك أبو سن أجرهم بغير حساب من دان إساني حسابا ملت إساني كفل ما جيدوا سومني قرتي وانتوت ربين أفرت فؤلت الراهي أنو ما قلت إسابي كاجيدوا لأنه osoonam tokko gartee hin agarsiifatini agarsiifannaaf osoo hin tahini dhokattee nyaachuu osoo dandeessu gartee dhokattee dhuguu osoo dandeessu rabbi sodaaf jecha dhiiste duba tanaafi summanni darajaa gartee iimaanaatirraa gara ihsaana nama tarkaanfachiisaa ja'an الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك إحسان جتشون بربي أكوان لالتي أغرتو تسقبرو لا يو أتسان أغر اللي ربين كيوانسي أركف دبا درجة إحسانا سووني تلك أباني سومنا دبا نمني توقع أصول أخوتين يأتشو دندو ربي نأركنا لقهاجيه إيسا دبا تنافو بليان كيا واسدن خيري ربي نغرتي من دان إسينا الرجل تجو خيسا سدن كان فكاتا وقد أغيفت خيري خنو بليان كي تفشر قولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته